السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في توبوغرافي فاسيل. الحصة ديال اليوم غادي نديرو لا ميثود ديال الكالكول ديال الغوليفمون، وبطبيعة الحال غادي نبداو بالميثود الاولانية اللي هي ميثود دو غوس. كيف ما شفنا في الفيديو اللي قبل اللي فيه الميثود ديال الغوليفمون، شفنا كل بروسيدور ولا كل ميثود اشنو كنحتاجو فيها. وكيف ما قلنا ان الميثود دو غوس كنحتاجو فيها اكس و يكريك ديال ا، اكس و يكريك ديال بي، و اكس و يكريك ديال سي. ياك كنشوفوا بهاد لا فاصون دائما كتكون النقطه ام كيكونوا لي باليز، هاد لي بوين لي كونو كنسميوهم لي باليز كيكونوا اون فاس معاها. ياك وكندير انا لي زونغل ديالي كنفيزي ا، كنفيزي بي، وعاوتاني كنفيزي بي وكنفيزي ا باش تكون عندي لونغل دلتا، لونغل الفا ولونغل بيتا. ياك هنا يا سيدي اشنو درنا مشينا حنا للتيران وكركلنا المسائل ديالنا، عطاونا هما لي كوردوني، حسبنا شنو هو الجيزمون ا بي، وعرفنا شنو هي لا ديستانس ا بي، وشنو هي الجيزمون بي سي اللي هو هذا، والديستانس بي سي. ياك وكذلك عرفنا شنو هي لونغل اللي سميتو باش ترجم باش يمشات لينا، ها هي. وقلنا عرفنا شنو هي لونغل الفا اللي هي هاجي، هي 96 373، واشنا هي لونغل بيتا اللي هي 89 0 8. مزيان، اشني اول حاجه انا خصني ندير، هي خصني نعرف اشنا هي لونغل اللي عندي ما بين هاد الجوج ديال لي ديريكسيون، يعني لي بوين اللي هما كوني. خصني نعرف اول حاجه، خصني نعرف هاد لونغل هاجي نسميها لونغل بي. ياك خصني نعرفها. كيفاش غادي ندير؟ دابا نورمالمون انا عندي هاد لا ديريكسيون هادي، عندي هاد الجسم اللي هو 50. ياك الا بغيت انا هذا كله هو اش هو جيزمون ا بي بلس 200 باش يعطيني اش، حيت هنايا بي وهنايا ا باش يعطيني جيزمون بي ا. ياك نورمالمون شنو غادي يكون عندي جيزمون بي ا؟ هو اش هو 250.903. ركز معايا الله يرجع لك، هادشي تيبغي شويه ديال التركيز، حيت راه فيه الكالكول بزاف. واضح؟ مزيان. هنايا قلنا اشنو عندي؟ انا عندي جيزمون بي سي. شنو كيسوى ليا؟ ها هو جيزمون بي سي. ياك جيزمون بي سي كيساوي 130. نهرب ليا هادشي. جيزمون بي سي كيساوي ليا 130.860. هو هذا ياك، هو هذا. انا شنو بغيت هاد لونغل اللي هي اشنو غنبغي تكون عندي؟ بتكون عندي هاد الجيزمون بغيت نقص منه هاد الجيزمون باش يعطيني هاد لونغل. دونك بغيت ندير، الا بغيت انا لونغل بي اشنو غادي ندير؟ غادي ندير الجيزمون بي سي بي ا عفوا موان الجيزمون بي سي. اشنو غادي تعطيني؟ غادي نحسبوها، بتعطيني 120.043 غراد. ياك هاجي لونغل بي هي هاجي، هاهي نكتبوها هنايا كتساوي قلنا 120.043. ياك اشنو كيقول لي انا في سميتو في القواعد ديال الغوليفمون؟ كيقول لي او تي ا زائد سي على جوج. اشنو هما ا واشنو هو سي؟ ها هي ا وها هي سي. لونغل سي بطبيعة الحال، لونغل ا لونغل سي على جوج اشنو كتساوي ليا؟ كتساوي ليا سيدي، كتساوي ليا 200 ياك موان بي زائد بيتا بلس الفا على جوج. علاش؟ حيت نورمالمون انا اشنو بغيت هادي وهادي. ياك انا بغيت هادشي كله، يعني اشنو غادي ندير؟ غادي ندير 200 وغادي نحيد منها الفا وبيتا وبي. واضح؟ باش انه تعطيني لونغل ا سي مقسوم على جوج، يعني ا سي مقسوم على جوج، هاد جوج ديال لي زونغل، لونغل ديال ا ولونغل ديال بي.
مزيان. اشنو غادي نسميها؟ غادي نسميها ام. غادي نسميها ام. ياك غادي ندير ابليكاسيون نيميريك لهذا الشيء. يعني غادي ندير 200. ياك غادي نقص منها ونفتح القوس 120 043 ونزيد عليها 86 373 ونزيد عليها 89 008. نقسمها على جوج. هداك الشيء اللي بعد شنو ندير 200 موان هداك الشيء. بعد عطيني سيدي 47.288. ياك هذا هو اش. هذا هو ا زائد بي مقسمة على جوج. يعني لا مويان ديال ا وديال سي. فهمتي؟ لا مويان ديال ا وديال سي. مزيان. وركز معايا دابا بغيت نخدم بالتريونغل. دابا دون لو تريونغل ا بي ام. ا بي ام اشنو عندي؟ هاي رجع معايا. لو تريونغل ا بي ام هذا. ياك اشنو كنعرف؟ سينوس ديال الفا هو اش؟ سينوس ديال الفا مقسم على ا بي. ياك انا خصني دابا نجبد هاد بي ام. فهمتي؟ خصني نجبد هاد بي ام. ياك دونك قلنا سينوس ديال الفا divisé sur AP égale sinus ديال A divisé على PM. انا علاش كنقلب على PM؟ ياك دونك اشنو غادي ندير؟ غادي ندير PM ياك مضروبة في سينوس ديال الفا على ا بي كتساوي ليا سينوس ديال ا. ياك وهذا راه ملي غادي نصيفطو للجهه الاخرى راه غادي يتقلب بطبيعه الحال. دونك بي ام ايكال هذا ملي غادي نصيفطو للجهه الاخرى راه بغى يتقلب. دونك سينوس ديال ا فوا ا بي على سينوس ديال الفا. هذه هي اشنو كتسوى ليا بي ام انطلاقا من التريونغل ديالي ا بي ام. واضح؟ ا بي ام. نمشيو دابا دون لو تريونغل. دون لو تريونغل بي سي ام. بي سي ام اشنو بغيت عاوتاني؟ خصني نجبد اشنا هي بي ام. ياك خصني نجبد اشنا هي بي ام. نفس الحاجه سينوس ديال قدام في هذا سينوس ديال بيتا هو اش؟ سينوس ديال بيتا بيكون مقسم على بي سي. سينوس ديال بيتا بيكون مقسم على بي سي. وبطبيعة الحال سينوس ديال سي بيكون مقسم على ام بي. سينوس ديال سي بيكون مقسم على بي ام ولا ام بي. ياك اشنو دابا؟ خصني عاوتاني نجبد هادي. دونك بي ام ايكال اش؟ سينوس ديال سي مضروبة في بي سي. مبغيتش نطول حيت نورمالمون هادشي بيكون طويل. سينوس ديال بيتا. ياك مزيان. دابا انا هاجي نسميها جوج وهاجي نسميها واحد. بحال الا كلتي من واحد واثنان نستنتج او لا. دونك 1 égale 2. ياك 1 égale 2. ياك دونك ممكن نكتب ان سينوس ديال سي فوا بي سي على سينوس ديال بيتا égale سينوس ديال سي فوا بي سي كتساوي سينوس ديال بيتا. ياك انا علاش كنقلب؟ انا دائما كنقلب على شي حاجه تكون عندي فيها سي وتكون فيها ا، حيت هما علاش داير الفيلم دابا.
دونك بغيت نعزل السينوس ديال ا والسينوس ديال سي. السينوس ديال ا على السينوس ديال سي، ياك. سي هنايا غلطت في شي حاجه، هنايا نقول اجي تكون ا، اجي تكون ا هاجي، عفوا. الا جبت هاد السي هاجي، الا جبت هاد السي هنايا لتحت، هادشي كله بيطلع لفوق، بتبقى عندي هير هاد سينوس بيتا بتمشي لهيه، سينوس بيتا فوا بي سي ديفيزي على سينوس ديال سينوس ديال الفا، عفوا سينوس ديال الفا، هادي بتكون سينوس الفا، تلفت سمحوا ليا، سينوس الفا. دونك هادي بتكون سينوس الفا، ياك، هادي بتكون سينوس الفا، ياك، فوا سينوس بيتا ا بي. وكيف ما كنعرفوا ان سينوس على سينوس كيساوي ليا طونجونت، ياك. هنا غادي نخدموها، اشنو غادي نديرو؟ السينوس ديال ا على السينوس ديال سي، ياك. غادي نسميوها سيدي طونجونت تساوي ليا طونجونت ديال في، واضح؟ تساوي ليا طونجونت ديال في. انا غادي نحسب وغادي نشوف شحال هاد في كتسوى ليا. علاش؟ حيت غادي نحتاجها في واحد القاعده اللي غادي نقولها لك دروك، غير ركز معايا، بشويه عليك، حنا مازال زربانين فين. طونجونت ديال الفا قلنا، ياك، طونجونت ديال في راه نحسبوه، هو هاد الشيء، ياك، هو هاد الشيء ديال سينوس ديال الفا عندي، بي سي عندي، ا بي عندي، سينوس ديال بيتا عندي، كلشي عندي. دونك نحسب، دونك ان الفا، ان في بتساوي ليا 57.995 غراد، ياك. هذه هي في. يلا اجي نقول لك دابا، شنو هي القاعده. كتقول لي القاعده ان الطونجونت ديال ا موان سي ديفيزي سور 2 كتساوي ليا طونجونت ديال في موان 50، ياك، في طونجونت ديال ا بلس سي على جوج. وهذا التعبير نيت ممكن نقول ليه انه سميتو ان، واضح؟ ممكن نقول عليه انه سميتو ان، ما فيها باس. هذا ممكن كيساوي هادشي كامل، يا اما نقولوا هذا واما نقولوا هذا ان، واضح؟ ماشي مشكل. دونك دابا نحسبوا طونجونت ا ناقص سي، نعبر كل حاجه واشنو القيمه ديالها، ياك، كل حاجه عبر شنو القيمه. هنا يا سيدي غادي نحسب، اشنو غادي نحسب؟ في راه عندي 50 راه عرفتها، طونجونس ديال ا زائد سي مقسم على جوج راه عندي هي ديك 47 فاصلة شي حاجه. هي فين هي ديك 47 بلا مش ترجيم، هي فين؟ هي شتيها. نديرو لهاد الشيء طونجونت، هادشي طونجونت وبينا نحسبوه، واخا. دونك ان عرفنا بلي راه طونجونت ديال ا ناقص سي ديفيزي سور 2 كتساوي ليا ان كيف ما قلنا، ياك. وهاد ان شنو سوات ليا؟ 7.13 غراد، هادي ان، ياك. اشنو كيطلب مني عاوتاني؟ كيطلب مني ودي غادي ندير كو ان ا زائد سي نقسم على جوج، نعتبرها بلي راه كتسوى ليا ان ام، زعما ا زائد سي ديفيزي سور 2 كتساوي ليا ام، وكذلك ا ناقص سي كتساوي ليا على جوج كتساوي ليا ان، ياك. انا اشنو بغيت؟
انا بغيت خصني في الاول ندير بيناتهم بلس، ياك. هاد جوج ديال التعابير خصني ندير بيناتهم بلس باش في المرحله الثانيه، انت باش في المرحله الثانيه زائد سي ديفيزي سور 2 ايكال ام، و موان سي ايكال 2 ايكال ان، كندير بيناتهم الموا. الحاله الاولى انا بغيت ندير البلس، يعني الا درت ما بين هذا وهذا البلس شنو غادي يكون عندي؟ سير معايا باللوجيك، A زائد C divisé sur 2 plus A ناقص C divisé sur 2 عندهم نفس المقام. دونك غتكون عندي A زائد C زائد A ناقص C divisé sur 2. هاد C بتمشي ليا مع هاد C بتبقى عندي 2C 2A عفوا divisé sur 2 بتمشي هاد جوج مع جوج بتبقى A، ياك. بتبقى ليا A. مزيان. يعني انا عندي اشنو كتسوى ليا ان، وعندي اشنو كتسوى ليا ام. واش بدات كتوضح الصوره؟ ها ان وها ام، ها هي. شتي علاش حنايا كنتقاتلو؟ حيت في الاول خصني انا نجبد لي زونغل. هادشي علاش كنتقاتل دابا، سمعتي؟ هادشي علاش كنتقاتل دابا، خصني انا نجبد لي زونغل. هادي هي الحاجه الاولى. عاد ديك الساعه نمشي نشوف لي كوردون. صافي مزيان. دونك رجع معايا باش نكملو. دونك انا يلاه لقيت دابا لونغل دونك اشنو خصني ندير؟ خصني ندير ام ونزيد عليها ان، ياك، اللي هي 7.310. اشنو خصني نزيد عليها؟ خصني نزيد عليها سيدي 47 288. اشنو بتعطيني؟ بتعطيني 54 5، تعطيني 5 9 8، ياك. هذه هي لونغل ايوا بشويه. هذه لونغل شوف هادشي شحال غادي وتيبان، غادي وتيبان هي بشويه تحتاج تبقى سميتو. الحاجه الثانيه شنو ممكن ندير؟ قلنا هذه هي هي ام، وهذه هي عفوا وهذه هي ان، ياك. مزيان. المره الاولى درنا بيناتهم بلس، المره الثانيه بغيت ندير بيناتهم موان بطبيعه الحال، ياك، باش نلقى اشنو. انت غادي يبان لك اشنو غادي تلقى الا درت الفرق بين هادو. يعني درت ا زائد سي ديفيزي بار 2 موان ا موان سي ديفيزي بار 2. اشنو بتعطيني هادي؟ عندهم نفس المقام، ياك. بغيت ندير ا زائد سي ناقص، ياك، وبغيت ندير ا ناقص سي ديفيزي بار 2. هاد الموان بيدخل عليهم بجوج، يعني بيولي ا زائد سي موان ا بلس سي ديفيزي بار 2. بتمشي ا مع ا، شنو بتبقى عندي؟ بتبقى عندي 2 سي سور 2، بتبقى ليا سي. دونك هذه هي لونغل سي. اشنو غادي ندير دابا عاوتاني؟ نفس الحاجه. بغيت نشد هادي بغيت نشد هاديك ام، ياك، هاد ام هادي، وبغيت نقص منها هاد ان، ياك. بتعطيني لونغل سي. هي بشويه راه هادشي غادي تيبان. يعني هي 39.987 غراد، ياك. هادي لونغل سي. انا بغيت ندير واحد الكونترول. اشنا هو هذا الكونترول؟ بغيت ندير اخويا، بغيت نشوف اشنا هما لا الصوم تاع لي زونغل اجباري خصو يكون تيسوى ليا 400 غراد. الا ما جبتيش ليا بغيت نقول لك اخويا راه هادشي اللي كنتي كدير ما هوش، وعمره ما غادي يكون هو. فهمتي؟ دونك ركز معايا. اشنو خصني نجبد انا؟ خصني يكون عندي التوتال اللي كيسوى ليا 400 غراد هو المجموع ديال لونغل بلس لونغل سي بلس لونغل بي بلس الفا بلس بيتا. راه دابا نديرو الكالكول، ياك. ا، ياك، نزيد عليها بي اللي هي 54 598، نزيد عليها سي اللي هي 39 978، بي اللي هي بي اللي هي 120 043، والفا وبيتا راهما عندي بطبيعة الحال بيعطيوني 400 غراد. واضح؟ بيعطيوني 400 غراد، وبغيت نكون عارف راسي باللي راه غادي مزيان. دابا انا عندي هاد الشكل، ياك، باش نكون حتى انا عارف راسي فين غادي. هاد لونغل عندي، هاد لونغل عندي، انا جبدت هاد لونغل
وجبدت هاد لونجل كامله وجبدت هاجي، ياك. دابا انا شنو هو الهدف عندي من هادشي كامل؟ هو هاد اما هاجي نجبد ليها لي كوردوني ديالها اكس يغري، ياك. ولكن راه مازال ما وصلتش الوقيته، مازال خاصني بزاف باش انني نوصل نكالكولي لي كوردوني ديالها. علاش؟ حيت القضيه مازال فيها الخدمه. واخا ايوا خليك معايا، شوف معايا. راه نخدمو على تريونغل، دون تريونغل. هنا هو الاولاني اللي غادي نخدمو عليه. الا كانت هنا ا بي سي، راه نخدمو على تريونغل. نديرو هنايا دون لو تريونغل ا بي ام، ا بي ام، ياك. ا بي ام، ياك. اشنو عندي؟ اون ها هو ا بي ام، ها هو. اشنو عندي جيزمون ا بي، ياك. وعندي لا ديستونس ا بي، واضح. اي الفا. هادو هما لي دوني اللي عندي انا، هادو هما لي دوني اللي عندي. مادام عندي هاجي، هاني نعاود تاني نرسمو بطريقه اخرى. هاجي ام، ياك. وهاجي ا، وهاجي بي، ياك. اشنو عندي انا؟ عندي هاجي اللي هي الفا، عندي هاجي اللي هي لونغل ا، ياك. هاد الجيزمون راه عندي، يعني هاد الديستونس راه كاينه. عندي جوج ديال لي زونغل، عندي جوج ديال لي زونغل. خصني نكمل الاخرين. يعني شنو خصني ندير؟ انا خاصني هاد لونغل هاجي، هاد لونغل ما عنديش. نورمالمون كيفاش غادي ندير؟ غادي نجبدها، غادي ندير بي، نسميها بي حيت نورمالمون سمينا هذيك بي، ياك. هذيك سميناها بي ديك الاولانيه. دابا خصني هذه بغيت نسميها بي فهمتي، باش ما يتخلطوش ليا الامور ما بين الاولى اللي سميتها بي وهاد الاخرين اللي غادي نجبد حتى غادي ندير لها سميتها بي والاخرى غادي نسميها بي 2. مزيان. اشنو غادي ندير؟ غادي ندير 200، ندير 200 موان اش، موان لونغل الفا بلس لونغل ا، ياك. وغادي نكالكولي مع راساتي. اجي لونغل بي 1، ياك. اشنو غادي يخرج ليا؟ غادي تخرج ليا 49.029 غراد. هذا هو الحل ديالها، ياك. انا ملي لقيت هادي ما بقاتش عندي هادي اكس، ولات عندي سميتها بي 1، يعني ولات عندي معروفه، واضح. وعندي هاد لا ديستونس. دونك هادشي كله ممكن نجبدو. كيفاش؟ ممكن نجبدو بالسينوس ديال الفا اللي هو ا بي كيساوي ليا السينوس ديال ا اللي هو سيجي بي ام كيساوي ليا السينوس ديال بي 1 اللي هو ا ام، ياك. مزيان. شوف معايا وخليك معايا ما تتحركش. نبيتك ما تتحركش. اون فوا انك تتحرك عرفتك ممكن تطيح عليك مهمه اللي تخليك تكمل معايا هادشي. ما تتحركش بالمره. شوف معايا. اشنو بغيت بي ام. غادي تنفعني بزاف بي ام. دونك غادي نبدا بي ام، ياك. بي ام باش ممكن نخدم بهادو، ما فيها حتى شي باس. نخدم بهادو، ياك. اللي فيهم لونغل ا، ياك. فيهم بي ام، فيهم ا بي، وفيهم سينوس الفا، ياك. انا بغيت بي ام. ها هي بي ام ايكال. هذا بغيت نهزها، بغيت نحطها هنايا، وهاد الشي هذا بغيت ندي جهه اخرى وبغيت تقلب. دونك بتولي نجي سينوس ديالاش؟ سينوس ديال ا هي اصلا بقات بلاصتها فوا ا بي ديفيزي سور سينوس ديال الفا، ياك. نبدل هاد الكري هو هذا، ياك. دونك بي ام شنو غادي تساوي ليا؟ هو لي فالور ديال هاد الشيء. سينوس ديال ا اللي عرفناها حنايا تتساوي 54 500 وشي حاجه، ولا فالور ديال ا بي ولا فالور ديال السينوس ديال الفا، ياك. اشنو غادي تعطينا؟ تعطينا سيدي 216.65 متر. دونك هادي ولات عندي كوني، هادي كانت عندي غير هادي، دابا ولات عندي هادي، ياك. مزيان. اشنو عاوتاني غادي نجبد؟ خصني نجبد ا ام.
حيت هاد الشيء علاش كنجبدو انا، حيت نورمالمون باش انني نديتيرميني لي كوردوني كيخصني جيزمون وكيخصني ديستونس. امبوسيبل تخصني وحده فيهم ونقول عند راسي انني نجبد لي كوردوني نتاع واحد لو بوين، ما يمكنش. دونك خصني عاوتاني نجبد هاد لا ديستونس ا ام. ها هي سينوس ديال ا ديفيزي سور بي ام ايغال سينوس ديال بي 1 على ا ام. هادي عاوتاني بغيت نتجه لهاد الجهه، ياك هي بتكون عندي ا ام ايغال سينوس ديال بي 1 فوا بي ام. شتي على سبقنا هادشي، شتي سينوس ديال لا و ا ام اشنو بغات تسوى ليا. بغيت نحسب اسيدي وبغات تعطيني 199.45 متر، ياك هادشي اللي غادي تعطيني 199.45 متر. اشنو غادي نمشي غادي ندير اسيدي؟ عقل معايا، عقل معايا على هادو عقل معايا عليهم، حيت غادي نحتاجهم. اشنو غادي نمشي غادي ندير دابا؟ سهله، عندي تريونغل ديالي اللي هو هذا، ياك هاجي ا هاجي بي وهاجي ام، هاجي لونغل ا هاجي لونغل بي 1 وهاجي لونغل الفا. انا عندي جيزمون ا بي، ياك الا بغيت هاد الجيزمون ا ام نورمالمون شنو خصني ندير؟ الا بغيت الجيزمون ا ام اشنو بيسوى ليا؟ بيسوى ليا الجيزمون ا بي اللي هو هذا، وبغيت ندور، بغيت ندور لهاد الجهه. باش بغيت ندور بهاد لونغل ا، ياك بهاد لونغل ا، يعني الجيزمون ا ام شنو بيسوى ليا؟ بيسوى ليا جيزمون ا بي اللي هو 50,903 بلوس اش بلوس لونغل ا. لونغل ا شحال لقينا فيها؟ فين هي لونغل ا؟ فين هي لونغل ا؟ شي كتر 54,598 54,598 وغنحسب، ياك دونك الجيزمون ا ام بيسوى لينا اسيجي 105، ياك فاصلة 501 غراد، ياك هذا هو الجيزمون ديالنا. لا ديستونس راه عندي وجيزمون دابا ولا عندي. اشنو بيخصني دابا عاوتاني؟ بيخصني جيزمون بي ام. علاش غادي يخصني جيزمون بي ام؟ حيت باش نحسبو من جوج ديال البلايص، فهمتي؟ هادشي الا بغيت نحسب من جوج ديال البلايص غادي نحتاج جوج، فهمتي؟ غادي نحتاج جوج. اما الا بغيت نحسبهم من بلاصه واحده راه صلاه النبي راه كافيين. واضح مزيان. دابا هنايا انا حسبت الجيزمون ا ام، ها هو عندي جيزمون ا ام. دابا الا بغيت نحسب لي كوردوني ديال الام انطلاقا من هادشي، شنو عندي جيزمون ا ام دونك خص تكون عندي ديستونس ا ام. الا بغيت فين هي جيزمون ا ام؟ 199.45 199.45 لك كامل الحريه. الا بغيت تحسب هاد ام من ا وعاوتاني تحسبها من بي هنايا ودير لها موين، وعاوتاني ملي تجي للتريونغل اخر باش ما نسبقوش الاحداث تحسبها عاوتاني من هنايا بهاد الجيزمون هنايا وبهاد السي، عاوتاني تقسم هداك الشيء كله على 4. واضح هادشي اللي كاين. دونك مادام عندي انا جيزمون عندي لا ديستونس، ممكن ندير ان اكس دو ام ايغال دلتا اكس بلس اكس ديال ا، ياك هذا اشنو كيكافئ؟ كيكافئ ليا سينوس ديال جيزمون ا ام فوا ديستونس ا ام بلس اكس دو ا، ياك هادشي غيتكالكولا بوحدو، ياك يعني شنو بتكون عندي اكس دو ام شحال بتسوى ليا؟ بتسوى ليا سيدي 626.206 متر، ياك هادي هي اكس دو ام، ياك غنمشيو عاوتاني نشوفو ايكغيك دو ام هي دلتا ايكغيك بلس ايكغيك دو ا. هذا شنو كيكافئ ليا؟ الكوس ديال
gisement AM plus la fois distance ديال AM plus Y de A. ياك شوف معايا دابا كنا حنا هنا Y de M منين كالكوليناها من A. دونك غادي نابليكيو هاد الكورس تاع جيزمون AM مضروب في ديستانس AM بلس Y ديال A بطبيعة الحال. دونك Y de M اشنو بتسوى ليا الا ابليكيت هادشي كله؟ Y de M بتسوى ليا سيدي 750.883 متر بطبيعة الحال. هاد لي كوردوني ديال الام، هادو لي كوردوني ديال الام ابارتير دو داش دو ا. ياك دو ا نورمالمون اللي بغيت نعاود نحسبهم من بي خصني نعاود نحسبهم من هاد جي. دونك انا غادي نحسبهم من ا ونعاود نحسبهم من سي. مزيان خليك معايا. دابا انا حسبت من تريونغل ا بي ام. دابا غادي نعاود نخدم باش تريونغل بي سي ام. لونغل سي راه عندي هاجي اللي بتخصني دابا. ياك هاجي هي بيتا. اشنو بتخصني لونغل بي 2. هاجي راه عندي. اشنو غادي ندير سيكو ان بي لونغل بي 2 هي اش هي 200 موان اش موان بيتا بلس سي وبتعطيني. ياك اشنو بتعطيني 71.014. هادي هي بي 2. ياك مزيان. غادي نكمل انا الحساب ديالي سيكو انا دابا ولا عندي هاد لونغل اللي هي بي 2 وعندي هاد لا ديستانس. دونك ما كاين نخدم عادي. سينوس ديال بيتا هو اش هو على بي سي ايغال سينوس ديال سي على اش على بي ام. عاوتاني سينوس ديال بي 2 على سي ام. كل وحده دابا غادي نخدموا عليها باش نشدو هاد لي ديستانس. بي ام راه لقيناها قبيله. ياك بي ام لقيناها قبيله. دونك غادي نعاودو. شوف معايا فين هي بي ام هي 216.65. دونك انا لا داعي باش عاوتاني سميتو نجبدها. ما عاده الا بغيت ندير الكونترول ديالي ونشوف نيتو واش ما تعرف الخطا كيطرا. دونك ندير باش غادي نخدم بهادو. الا بغيت بي ام دونك بتكون عندي بي ام. شنو بتسوى ليا هاد بي ام؟ بغيت نتشال هاد جي. ياك بطلع هاد بي سي حدا سينوس ديال سي فوا بي سي على سينوس ديال بيتا. ياك وبغيت نحسب. الا بغيت نحسب بتخرج ليا سيجي 216.65 متر. دونك هذاك الشيء اللي عندي اللي درت في الاول راه صحيح. ياك المرحله الثانيه شنو باش غادي نخدم بهادو. علاش؟ حيت بغيت سي ام هاجي هي باش غادي نجبد انا لي كوردوني. ياك وشوف معايا شنو غادي ندير سي ام. شنو بتسوى ليا الا حولتها لهاد الجهه وهاجي طلعتها هنايا حولتها لهاديك لتما بتولي سينوس ديال بي 2 فوا ام بي على سينوس سي. دونك سي ام ايغال 331.20. ياك متر. هاني انا دابا شنو درت؟ انا جبت غير باش نخدم. مازال ما درت حتى شي حاجه اخرى. كيف ما كنعرف ديما شو الحوايج اللي برينسيبال هما باش كتخدم ضروري. كنعرف باللي انا بغيت هاد الجيزمون سي ام هو اش. انا عندي جيزمون بعدا قبل من هذا عندي جيزمون بي سي. ياك اشنو كيسوى ليا؟ جيزمون بي سي كيساوي ليا 130.860. ولكن انا شنو بغيت هذا. يعني رجع معايا الشيما. بغيت هذا
باش نقص منه هاد لونغل، ياك باش نقص منه هاد لونغل. دونك الجيزمون اللي بيولي عندي، هو الجيزمون سي بي ايكال هاد الجيزمون هذا بتزاد عليه 200، ياك هي بتولي عندي 330.860 غراد. هذا هو الجيزمون اللي بغيت نخدم به باش نجبد الجيزمون سي ام. دونك جيزمون سي ام ايكال جيزمون سي بي موان اش موان لونغل سي. واضح؟ جيزمون سي بي هو قلنا 330.860 موان، ياك موان اش موان لونغل سي. فين هي لونغل سي؟ جدو معنا لونغل سي. فين هي لونغل سي؟ لونغل سي هي بتكون هي من الاوائل. هاهي موان شحال قلنا 39، ياك 39. مزيان اسيدي مزيان. فيها 39 فاصلة شي حاجة. المهم الخارج بغيت تكون فيه شي 290 88 جوج غراد. هذا هو جيزمون سي ام، ياك هذا قلنا هو جيزمون سي ام. ملي انا لقيت الجيزمون سي اشنو بيخصني؟ قلنا جيزمون سي ام كيساوي ليا 290 ياك فاصلة 88 جوج، ياك اشنو بتخصني؟ بتخصني دابا ديستونس سي ام اجباري، ما كاينش فيها المزاح. سي ام هي اش؟ هي 331.20. هادو هما الحوايج الضروريين باش انا نقاد واحد الكوردوني ونجبدهم. دونك هنايا باش بغيت نحسب ابارتيغ دو سي، ياك بغيت نجي لنفس الحاجه، بغيت ندير اكس دو ام هي الجيزمون ديال سي ام فوا ديستانس سي ام بلس اكس دو سي، ياك y دو ام ايكال جيزمون. لا هاجي بتكون السين، بتكون السين هاجي بتكون الكوس ديال جيزمون سي ام فوا ديستانس سي ام بلس y سي. ياك اشنو بتعطيني هاجي؟ واشنو بتعطيني هاجي؟ هاجي بتعطيني اكس دو ام كتساوي ليا 626.22، ياك وهاجي بتخرج ليا حتى هي نفسها اكس دو y دو ام بتخرج ليا 750.83، ياك. دونك منين نفرض كل مثلا خرجت ليا هاجي فيها مثلا 20، اشنو غادي ندير الا خرجوا ليا مخالفين شويه؟ شنو كندير؟ كنجمع الاولين مع الثانيين وكنقسمهم على جوج باش يعطيوني لي كوردوني فينال ديال ام ايكال 626.22 و 750.83. دونك هادو هما لي كوردوني ديال لو بوين ام بلا ميثود غوس. نتمنى انكم تكونوا توفقتوا في الفهم. الحاجه اللي ما بانتش لكم خليوها ليا في كومونتير. دونك السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.